سمعت إمام فيصل هي تناديك تقول لك أم ثنيان، سالفة أم ثنيان اللقب. لقب. ايه. قررتي انه يكون حق صمود؟ تتمنين ان انت لك ولد، اول ولد يكون ثنيان؟ ثنيان. ايش معنى الاسم هذا؟ شنو يعني؟ احب هالاسم، احسه يعني الاسم ثقيل. انا ترى ما احب الاسامي الجديدة، لا في البنات ولا ايه ولا في الصبيان. تحسين ان الاسم وايد اكبر من صمود، يعني صمود cute. انا ترى احب اسم ثنيان، سعود، راكان، يعني احب الاسامي الثقيلة. ثقيلة. إيه، البنات احب لولوة، شيخه، يعني احب هذه الاسماء القديمة. والبنات شنو ناوية تسمينهم؟ يعني للحين ما جاء في بالي، بس اتوقع ان انا راح اسمي فوزيه. فوزيه. إيه، على يدتي الله يرحمها. الله. بس ما تحسين.